الدكتور اللي عمل لها عملية النحت الطرش دي. والله يا تيجا لو وصلتني الفورمه اللي انا عايزاها قبل الساحل ليك عندي هديه كبيره قوي. انت هديتي يا قلبي. حياتي تيجا. اهلا يا وحش، ولو ان مفيش اجمد من الوحش ده. طب انا شايف ان الوحش يروح علشان ما يتعورش. اوبا، طب شد انت يا كوكي ونشغل الرغاية بالليل. اوكي، باي باي. باي يا قلبي. مالك؟ في ايه؟ تعال نتكلم جوه. ايه يا ريس؟ ده انت قفشت غالي الصراف وروشت عليه. عملتها ازاي دي؟ لا، ما انا الجتت والعضلات والنمر دي ما بتاكلش معايا. عارف انها كلها ميه على مكرونه بعيد عنك. انت صح، المهم العصب. وامورنا يا غالي. اول حاجه الموبايل بتاعي. من عيني. ادفع تمنه وخده، ما يلزمنيش. والباسكود الجديد بتاعه هديهولك، بس كده حسابنا هيزيد 5 بواكي. لذيذ قوي. عجبني قوي شخصيه الشاب الغير مكترث دي. واكترث ليه؟ انت خلاص عرفت اللي فيها. وبعدين الموضوع ما كانش محتاج، يعني كان باين من الاول. بص يا ادم، انا هقولك الخلاصه. انت راجل انا ما بحبوش. 1، عينك على البنت اللي انا عاشقها. 2، بتيجي هنا تتفرد وتتني عليا، وفي الاخر الموضوع يخلص على معلش ومفيش، وانا ما بحبش فنجرية البق. 3، جالي فيك مصلحة حلوة وخلصتها وقبضت التمن. 4، موبايلك اللي انت جاي عشان تاخده ده ما يلزمنيش، من عينيا الاتنين. ادفع تمن وخده، غير كده مالكش حاجة عندي، واللي تعرف تعمله اعمله. بص يا صاحبي، انا عارف ان هي حركه حريمي شويه، بس انا مش هخش في مشاكل مع الحكومه بسبب بقف زيك. هو من امتى ادم العطار بيشيل قلم في جيبه؟ ليه؟ محصل كهرباء؟ ده يا حبيبي كاميرا في القلم، وانا صورتك وانت طالع زي القمر في الفيديو وبعته للي عارف ان انا هنا، وبالمره بقى ايه هبعتهولك انت كمان. بص كده، ما تبقاش تعملها تاني بقى، واديني الموبايل بتاعي.